عالية، رافائيل امام تياغو، تياغو البرازيلي، مهند، الله يا جماله، خلوه يبي يقول شيء، قول يبا. نعم لا زلت فاندام، لا زلت فاندام، لكن بالطريقة الأجمل، بالطريقة الأجمل هذه المرة يطير، لكن شلون يطير هذا العراقي؟ لطار طار وسجل في الهدف، ثالث أهداف السيلية، ثالث أهداف. الله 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 الله، ميمي ويا مجمل ميمي لما يكون فايق ورايق ويبي يوصل رسائل. نعم يسجل، اشوفك، نعم اشوفك يا فاندام، ثالث اهدافي السيلية عن طريق مهند باجمل.